ابو زيد، ابو زيد، ابو زيد، مشيهم خويا، مشيهم. لا، العفو، يلا خويا، يلا. ابو مصطفى، ارفع ايدك خويا. كفو كفو، اهلا اهلا اهلا. وهذا الشيخ علي طيب، الله يوفقه ويحفظه ويديم خوتنا. هلا هلا، يلا، هذا ابو هاجر البهادلي. الله يحفظك ابو علي. الله يوفقه. وهذول الخزائن، خوالي هذول العزاز. هذا ابو العائلة الطيبة الكريمه، الله يعلي شانك ان شاء الله. ايوه، وهذا السر الحلو مرتب، خدمة متوفره. هاي الزوار خير من الله، ان شاء الله يرحم الحج برحمته الواسعه. وهاي صدقه جارية الحسينيه، هو وعائلته وعمامنا البهادل. يا هلا ومرحبا. اللهم صل على محمد وال بيت محمد، اللهم صل على محمد وال بيت محمد.